تخفيف لزوجة الدم، أول خطوة على طريق التخلص من مضاعفات بعد كورونا ومضاعفات اللقاح. شاهد الفيديو. مرحبا متابعي العزيز ومشاهدي الجديد، معك الدكتور فراس العلي. اليوم نتحدث عن موضوع المنتجات والأطعمة التي تساعدنا في التخفيف من لزوجة الدم والحفاظ على سيولة الدم. فما هي هذه المنتجات؟ طبعا قبل ما نبدأ هذا الموضوع اليوم، في الحلقات السابقة تحدثت للمشاهدين الجدد تحدثت عن موضوع مضاعفات ما بعد كورونا وبعد اللقاح، وكيفية زيادة لزوجة الدم تؤثر على صحتنا والأعراض والمخاطر. يمكنك التعرف عليها في القناة أو في الروابط الموجودة في أسفل هذا الفيديو. وقبل ما نبدأ الفيديو أود أشكر جميع من يدعم هذه القناة من تعليق واشتراك ونشر لهذه الفيديوهات التي تساعد على نشر التوعية والتخلص من أعراض ما بعد كورونا وما بعد اللقاح قدر الإمكان. طبعا اليوم خلينا نتعرف على هذه المنتجات. المنتج الأول أو الشيء اللي ممكن احنا نستعمله بطريقة سهلة ورخيصة جدا هو المياه. شرب الماء بكميات كافية هذا شيء أساسي للتخلص من زيادة لزوجة الدم ومساعدة الجسم على القيام بوظائفه المختلفة. أسئلة سريعة بالنسبة للمياه. دكتور، ما هي كمية المياه التي يجب أن نشربها في اليوم؟ الكمية هي ما بين لتر ونص إلى لترين، لتر ونص إلى لترين. السؤال الآخر، هل الشاي والقهوة والعصائر وهذه السوائل تعتبر من المياه أو تعتبر من هذه الكمية من اللتر ونص أو اللترين؟ الجواب لا، المي يجب أن تكون مياه فقط بدون أي إضافة عليها مثل ليمون أو أشياء أخرى، فقط مياه. يجب أن تشرب ما بين لتر ونص ولترين. والسؤال الذي طرحه بعض الإخوان قبل تصوير هذا الفيديو على المنتدى، دكتور ما دور المياه الدافئة وكيف شرب المياه الدافئة وهل لها دور في تخفيف من لزوجة الدم؟ سؤال مهم جدا. بالنسبة لكيفية شرب المياه، أنا شرحت هذا الموضوع في بداية فيديوهاتي على هذه القناة بالنسبة لموضوع خسارة الوزن وحرق الدهون، ولكن خلينا نعيد هذه الأمور بطريقة سريعة. شلون تشرب المي لكي تستفاد منها بقدر الإمكان؟ طريقة هذه هي: أول شيء في الصباح الباكر عند النهوض من النوم تشرب كوب من المياه الدافئة وتنتظر، ما تأكل وما تشرب أي شيء بعد هذا الكوب لفترة 15 دقيقة، ربع ساعة تنتظر بعد ما تشرب هذا الكوب. طيب دكتور، ما كمية هذا الكوب؟ يعني اخوان الكرام، يوجد ناس مختلفة، يوجد ناس ما تقدر تشرب مي من الصبح، ما عندها قدرة تقول لك، ولكن نحن نتعامل الآن مع المياه، مع هذه المي مثل الدواء. فأنا أفضل شرب ما لا يقل عن 250 ملي لتر. أنا أشرب نص لتر في الصباح مياه دافئة وأنتظر ربع ساعة وبعدها أتناول وجبة الإفطار. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، قبل النوم مهم جدا أن تشرب الوجبة الثانية من المياه الدافئة قبل النوم لكي تساعدنا على التخلص من السموم أثناء النوم، وهذا تكلمت عنه في الحلقات المتعلقة بشرب الماء. سوف أضع رابط في أسفل الفيديو تتعرف عليه بشكل مفصل. فهذا المياه الدافئة نعتبرها من ضمن اللترين اللي لازم تشربها في اليوم. يعني إذا شربت 250 ملي و250 ملي صباحا ومساء، نص لتر تحسبها من اللتر ونص أو اللترين. المي الدافئة هل تلعب دور كبير؟ نعم إخواني الكرام. أول شيء المياه الدافئة تساعد على تنظيم العمليات المختلفة التي تكون في المعدة وفي الأمعاء، وتنظف أيضا مسارها، يعني تساعدنا في تنظيم هذه الأمور وتساعد الدم على تخفيف لزوجته. بشكل مختصر، المنتج رقم 2 الزنجبيل. الزنجبيل ممتاز جدا جدا
تخفيف من زيادة لزوجة الدم، وله فوائد كثيرة جدا. سوف أخصص حلقة خاصة بالنسبة للزنجبيل. أنا حتى أعمل مشروب الزنجبيل مع العسل ومع الليمون، وطعمه ممتاز جدا ويساعد على تخفيف من زيادة لزوجة الدم. ولكن إخواني الكرام، بالنسبة يوجد نقطة سريعة أحاول قدر الإمكان أوضحها، وسوف أخصص حلقة بالنسبة لهذا الموضوع، موضوع الوصفات، الأعشاب وهاي الأمور كلها. يوجد متخصصين يعني كثر على اليوتيوب وعلى منصات أخرى مشكورين لجهدهم ولتعبهم. ولكن إخواني الكرام، يوجد بعض النقاط والملاحظات التي يجب أن نتنبه لها. مو كل وصفة تساعد كل إنسان أو تكون مفيدة للناس جميعا. فعلى سبيل المثال خلينا نأخذ الزنجبيل. الزنجبيل إخواني الكرام يجب أن يأخذه بحذر الفئات التالية. الفئة الأولى الناس اللي تعاني من نقص الوزن، يعني يكون وزنه ناقص، ما عنده زيادة، مو زيادة وزن، وزنه ناقص يعني. فهذا لأن الزنجبيل يساعد في التخفيف الوزن والتخلص من الوزن، فهذا يعني يجب أن يراعي هذه النقطة. الأخوات النساء الحوامل، الزنجبيل يساعد في تقوية العضلات ويساعد في حركة العضلات بشكل أكبر وينطي يعني دافع أكثر، فهذا ممكن يسبب في الولادة المبكرة. فأرجو هذه النقطة أيضا أن تكون تحت الملاحظة وفي عين الاعتبار. عندنا الفئة الثالثة الناس التي تعاني من مرض السكري وارتفاع ضغط الدم، فهذا الزنجبيل أيضا يساعد على خفض مستوى السكر وعلى خفض مستوى الضغط. فالناس اللي تأخذ أدوية السكري وأدوية الضغط ويظل يشرب بالزنجبيل، فأيضا هذا ممكن يؤدي إلى مسار إحنا ما حابين ندخل به ويمكن يسبب مشاكل لهذه الناس. فأرجو الحذر من هذه النقطة. وطبعا يوجد مرض وراثي هو الهيموفيليا، اللي طبعا أكيد سامعين به. هو مرض يعني بسبب عدم وجود عامل من عوامل تخثر الدم، وهو يساعد على يعني يسبب نزيف للشخص المصاب. وطبعا هاي الناس يجب أن يعني ما تشرب مثل هذه المنتجات وهذه الأعشاب. ولذلك حبيت أوضح على مثال الزنجبيل إنه مو كل الخلطات الموجودة في الإنترنت وحتى المتخصصين، وأنا أشكرهم، ولكن إخواني الكرام يوجد بعض الفئات اللي ما تفيدها هذه الخلطات، بالعكس ممكن تضرها. فأرجو قبل ما تبدأ بأي برنامج طبي أو شفائي أن تتحقق من وضعك الصحي. هل أنت تأخذ أدوية؟ ما هي الأعراض الجانبية لهذه الأدوية؟ وأن تكون تحت إشراف طبي. خلينا نتكلم عن المنتج الثالث ومعروف جدا وهو الثوم. الثوم منتج ممتاز جدا جدا، يمكننا استعماله للتخفيف من زيادة لزوجة الدم طبعا، وهو من يوجد به فوائد كثيرة جدا. نخصص حلقة لكي لا نطول هذا الفيديو. ولكن كيفية أكل الثوم، يعني أشوف فيديوهات كثيرة إخواني الكرام، ناس تأكل عدة فصوص أو كيف بالعربي يسموها كميات كبيرة من الثوم. هذا أيضا شيء خطأ إخواني الكرام. ما لازم تأكل كميات كبيرة من الثوم لكي أنت ما تعرف هل عندك مشاكل بالجهاز الهضمي، يعني لكي لا تؤذي جهازك الهضمي. أفضل طريقة أنك تأخذ قطعة صغيرة أو قطعتين صغيرة وتعصرها بعصارة الثوم. يوجد مثل تعصر الثوم على السلطات وتأكلها مع السلطة وتكون مفيدة. ونتحدث عن الثوم في حلقة خاصة. المنتج الرابع وهو البصل، له فوائد كثيرة جدا جدا نتحدث عنها أيضا في المستقبل لكي لا نطول الفيديو. المنتج الخامس زيت
الزيتون. زيت الزيتون منتج ممتاز جدا جدا، من أفضل الزيوت الموجودة. طبعا يوجد دول كثيرة جدا تنتج زيت الزيتون، وكثير من متابعيني من هذه الدول، فاكتبوا لنا في تعليق من أي دولة، وهل أنتم منتجين للزيت الزيتون، وما أفضل زيت زيتون موجود في الوطن العربي. نحن للأسف في أوروبا نعاني من هذه المشكلة بسبب يعني صعب أن تجد زيت الزيتون المنتج الجيد. وطبعا أحب أوضح بالنسبة لزيت الزيتون، يفضل أن يكون الطازج، أو يسموه أعتقد زيت الزيتون البكر، الذي لا يكون يعني أول قطفة يسموه، أو يعني يكون طازج أول قطفة. هذا زيت ممتاز جدا، يضاف إلى السلطات ولا يقلى عليه. أنت اترك القلي خاصة زيت الزيتون لا تقلي إخواني الكرام، لأن هذا ما راح ينطينا فائدة. زيت الزيتون فقط للسلطات، هذا ينطي أثر كبير جدا. ويوجد دراسات كثيرة عن زيت الزيتون تتحدث عن قوته في المحافظة على القلب والأوعية الدموية، وحتى على مقاومة السرطانات. طبعا زيت الزيتون مشكلته نفس مشكلة العسل الطبيعي، أنه يجب أن تجد المنتج الحقيقي والأصلي والطبيعي. أحاول إخواني الكرام قدر الإمكان أن أختصر الوقت. في الحلقات القادمة سوف نتحدث عن الأطعمة التي لا يجب عليك أن تأكلها لأنها تزيد من لزوجة الدم، وبعدها نتحدث عن التمارين البدنية التي يمكن أن نقوم بها لزيادة حركة الدم وتخفيف من لزوجة الدم. أشكركم على متابعتكم، وأتمنى من الله عز وجل أن نتخلص من جميع هذه الأعراض بأقرب وقت بإذن الله تعالى. أحبكم بالله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.